السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نصح معكم امتحان ديال مباراة توظيف الأساتذة وعطل الأكاديمية دورة نوفمبر 2020 اللي دازت نهار 25 نوفمبر 2020. الوراق ديال الامتحان نيت. غنبداو بأول حاجة اللي هي الستركتير دو لا ماتيغ اللي عليها جوج ديال النقيضات. هذا هو أول دونك ستركتير دو لا ماتيغ. دونك أول سؤال هو لو نيميرو اتوميك دو لاتوم دو باريون بي ا تساوي 56. كاين اللي تيشوفها تيمشي ديريكتومون يبغي يخرج، كاين اللي مع غيشوفها غيبغي يخرج غيصيب هادي هي اللي فيها 56. دونك اوتوماتيكمون خصنا حنا نقراو كلشي هادشي. قالك parmi les configurations électroniques suivantes indique celle de l'ion PA2+. عندك واحد دو بليس هنا اليطا فوندامونتال. سطروا على هادي وعقلوا عليها مزيان. هاد ليطا فوندامونتال PA2+. دونك هنا 56 تتنقص واحد جوج هي 54. انت هنا غتمشي بعدا تشوف هاد البي غتإليمينيها غتحيدها كاع مكايناش. علاش؟ حيت هادو ا و سي و دي فيهم سي 6 سي 6 اس 2 وهاد الدو اللي زايده هنا تتإليمينا حيت نحنا باغيين 54 ماشي 56. دونك هادي فيها 56. نأكدو هادشي. جوج 4 10 12 18 28 30 36 46 48 48 وجوج 50 و 6 56. دونك هادي إليميني. تيبقاو لنا ما بين أ و سي و دي. حنا نشوفو فين هي الصحيحة فين. نخدمو بغيكل ديال كلينشوفسكي. المهم غيكل ديال كلينشوفسكي انس. يعني خاصك تحط هاد الغيكل قدامك باش ما تغلط. حيت اي واحد حط هاد الغيكل قدامه ما يغلطش ابدا. كيف ما كان نوع تقدر تضيع الوقت مي راه ما غتغلطش، كون اكيد. دونك هنا غتجي 4 اف 5 اف 6 اف. هنا كاينه 5 جي 6 جي اكسيتيرا. دونك هنا غادي نديرو ها. دونك اللي جي عندنا 1 اس 2 اس 2 بي 3 اس 3 بي 4 اس 3 دي 4 بي 5 اس 4 دي 5 بي 6 اس. المهم نكتفيو بهذا القدر ونعمرو لي سكوش. جوج جوج 6 جوج جوج 6 ولا جوج هنا 6 10 6 جوج 10 6 وجوج. سمحوا لي على التصوير مي راه داكشي غادي يكون مزيان. هنا 10 هنا 20 10 و 10 هنا 30 6 و 2 8 و 10 18 و 30 48
و8 56. دونك هادي زاد ديال بي ا اللي تتساوي 56. حنا بغينا بي ا دوبليس ياك. نفس الكونفيغوراسيون الكترونيك كنعاودو، غنمشيو غنحيدو غير هاد، ولكن كاين واحد ليكسيبسيون. دونك هاد 56 نقص منها جوج هي 54، هي اللي باغين هما، هي هاد ديال بي ا هما اللي باغين. حنا صنبنا هادي اليميني كما قلت لكم. دونك كنعاودو اس 2 2 اس 2 2 بي 6 بي 6 3 اس 2 3 بي 6. هنا خاصنا ندير واحد الحاجه كيف تشوفوا. هنا عندنا 4 اس 2 3 دي 10. هنا دي لينيرجي ديالها كبر من اس، دونك غنصبغو 3 دي عند 4 اس. وكذلك كاين هنا غنصبغو 4 دي عند 5 اس، حيت لينيرجي ديال السكوش دي كبر من لينيرجي ديال السكوش اس. هذه معروفه قريناها في لاتوميستيك. دونك اش قلنا غنصبغو، غنكتبها بلون اخر 3 دي 10. هذه هي ليكسيبسيون اللي كاين في التمرين. 4 بي 6 ثاني هنا 4 دي 10 5 اس 2 5 بي 6. نحسبو 10 8 و10 و18 38. عندك 10 20 28 باردون. هنايا و8 36 46 و8 54. دونك هذه هي الصحيحة. دونك واحد هي دي. نمشيو نشوفو. هيا ان اس 2 اس 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 3 دي 10. هنا علاش هذه غلطة؟ حيت هما مخلين هنا دايرين 4 اس 2 3 دي. هذه مزيان، ولكن شوف في الاخر كيف هذه لا. شو هنا مصبغين 3 دي عاد 4 اس، وهنا مصبغين 4 اس عاد 3 دي، يعني مفهوم. شو دابا السؤال جوج. قالك لو نيميرو atomique de l'atome oxygène est Z est égal à 8. Parmi les configurations électroniques suivantes indiquent celle qui présente l'état fondamental. ديما نعقلوا على هاد l'état fondamental تيكون فيها شي حوايج. هاد l'état fondamental هنا غنخدمو بريغل دو هاند، انا نوريكم كيفاش. دونك Z ديال الاكسجين est égal 8. اوكي. الكونفيغوراسيون NS2 2S2 2P4. نشوفو لي كاز. NS الكاز ديالو، 2S الكاز ديالو، و 2P الكاز ديالها فيه 3 ديال لي كاز. اوكي. هاد 3 ديال لي كاز، واحد 2PX، واحد 2PY، واحد 2P زد. حيت ملي تنمشيو لاطوم تنصيبوها لاطوم ياك. تكون كاين هذا بحال هذا بي اكس بي اي بي زد بحال هكا تيكون، يعني اكس ايكغيك زد. دونك غنخدمو دابا بغيكل دو هاند باش نخرج لنا التمرين صحيح. ريغل دو هاند هو هذا ريغل دو هاند. دونك اول حاجه ريغل دو هاند تيقولك فليش باغ فليش، سبين باغ سبين. دونك انس عندو جوج. دونك واحد اون هو واحد اون با. دو زيس واحد اون هو واحد اون با. دو بي فيه 4. دونك واحد هنا ريغل دو سبين، واحد الفوق واحد الفوق واحد الفوق. شحال بقى؟ واحد. ترجعو نديرو هنا، ماشي تنعمرو هادي عاد هادي. دونك هادي هي. غنمشيو نشوفو الجواب الصحيح. دونك هنا مزيان
مزيان مزيان مزيان مزيان. اوكي حنا ما وصلناش 3 اس دونك إليميني. بي مزيان مزيان مزيان، ولكن دو بي إكغيك فيها وفي 3 اس ما وصلناش ليها إليميني. دونك هنا مزيان دو فليش فليش اون هو فليش اون با فليش اون هو فليش اون با فليش اون هو فليش اون با مزيان. سي صحيح. دي غنشوفو علاش كاين دو فليش في دو بي اكس اون هو دونك غلط. دونك سي صحيح. هاهي سي صحيح حيت عندنا 3 اس خاوية مفيها والو، حنا ما وصلناش ليها اصلا خاصنا جوج زائد جوج، خاصنا جوج في بي وعاد اس تبقى فيها زيرو. دونك هذا ساهل. نمشيو دابا السؤال. دونك قلنا السؤال رقم 2 سي.